السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الدرس غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس غادي نحاولوا فيه نشوفوا نديروا لا براتيك ولا واحد ليكزامبل براتيك ديال l'instruction répétitive pour. Donc l'exercice est go. Écrire un algorithme qui demande un nombre de départ et qui calcule la somme des entiers jusqu'à ce nombre. Par exemple, يعني حنا بغينا واحد l'algorithme et j'ai demandé l'utilisateur واحد le nombre de départ و calculer la somme من 1 حتى لهاد le nombre اللي عطا l'utilisateur. Par exemple, si l'utilisateur عطانا 5, le programme doit calculer 1 plus 2 plus 3 plus يعني حتى 5 وهنا يعطينا الريزولتا ديالو. دونك دابا نشوفوا لا ميثودولوجي اللي مولفين نديرو هو انا خصنا نحددو شكون هما لي زونطري وشكون هما لي سورتي. Donc automatiquement les entrées c'est un nombre اللي يعطيه لنا l'utilisateur. Ou la sortie c'est la somme يعني الريزولتا ولا لا somme ديال من 1 حتى لو nombre اللي عطاني l'utilisateur. دونك تقدروا ديروا بوز الفيديو ديروا لا سوليسيون ديالكم. دابا غادي نشوفوا لا سوليسيون اللي درت انا لهاد ليكزارسيس. اول حاجه نديكلاريو باغ اكزومبل لو تيتر ديال لو بروغرام، نديكلاريو لي فاريابل. هنا نحتاج ثلاثه لي فاريابل، نحتاج n comme un nombre d'entrées، i البوكل ديالي، و غاز ولا ريزولتا لو نومبر اللي غيعطينا فيه لا سوم ديال لي ديفيرون نومبر من 1 حتى لو نومبر اللي غيعطينا ليوتيليزاتور. دونك اول حاجه غنديرو الريزولتا هي انيسياليزيوها بزيرو. هنا عندنا بيان سور لو كور ديال الالغوريثم ديالنا من ديبي حتى الفان، وغادي ندومونديو ليوتيليزاتور انه يعطينا ان نومبر. ابخي غادي نقراو هذاك لو نومبر وغنديرو واحد البوكل بور يعني من 1 حتى ل n يعني هذيك لا فالور اللي عطانا ليوتيليزاتور. اول حاجه اش غادي نديرو غادي نانكريمونطيو الريزولتا ديالنا، يعني الريزولتا كانت فيها 0 غتولي فيها 0 بلس 1 يعني غتولي فيها 2. هنا غادي نفيريفيو واش اي ديفيرون على n، يعني الا كانت اي ديفيرون على n يعني باقي ما وصلناش للاخر غادي نكتبو اي بلس، سينو عاد غادي نافيشيو هذيك الساعه اي بلس ايكال الريزولتا الاخرى ديالنا. هنا عندنا فان بور بيان سور. دونك غنشوفو ليكزيكسيون ديال هاد الالغوريثم في ان اورغانيغرام. دونك هذا واحد الاورغانيغرام اللي تيبريزونتي لينا الالغوريثم اللي صاوبنا ديال ليكزارسيس. اول حاجه غادي نبداو ليكزيكسيون. هنا انيسياليزينا ريزولتا بزيرو، وهنا غندومونديو لا فالور ليوتيليزاتور باغ اكزومبل ندخلو 3. دونك هنا غادي نينيسياليزيو اي هي داخله في البوكل، يعني في الالغوريثم ما تنحتاجوش نديروها لحقاش ديجا لانستركسيون بوغ هي تدير لينيسياليزاسيون. ندخلو للبوكل ديالنا غادي نديرو غاز ولا الريزولتا ديالنا غيولي فيها لا سوم يعني 0 بلس 1. غادي نفيريفيو واش اي ديفيرون على ان. وي اي ديفيرون على ان لحقاش اي مازال فيها 1. هنا عندنا اي ديفيرون على 3. دونك غادي نافيشيو هنا 1 بلس، وغادي نعاودو عاوتاني واش اي سوبيريور على ان. لا، غادي نعاودو ليكزيكسيون نبقاو غاديين على هاد الطريقه حتى اي تولي ايكال 3. هنا اي ايكال 3. دونك هنا واش اي ديفيرون على ان؟ نو، يعني غادي نيكزيكوتيو هاد لانستركسيون، يعني غنافيشيو بلس 3 ايكال ريزولتا هي 6. دونك هنا عندنا 1 بلس 2 بلس 3 ايكال 6، وهكذا قدرنا نلقاو الحل ديال ليكزارسيس ديالنا. دونك ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نشوف واحد ليكزارسيس ديال طونكو و ريبيتي، يعني غادي نحاولوا نديروا لا سوليسيون ديال ليكزارسيس بلي دو زانستركسيون باش نفهموا الفرق بيناتهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.